السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ الفترة الحالية ناس كتير منها عايشة في قلق صعب جدا وتوتر بسبب الثانوية العامة. امتحانات الثانوية العامة قربت على الابواب، وطبعا بندعي لكل الناس ان ربنا يوفقهم ويبقوا قد المسؤولية اللي هم فيها. طبعا في الفترة الحالية كتير من طلاب الثانوية العامة بيحاول ان هو يراجع ويلم المنهج ويحاول ان هو يذاكر اكتر ويضغط على نفسه عشان يجيب مجموع كبير، المجموع اللي بيحلم بيه علشان يدخل الكلية اللي هو بيتمناها. ويعتبر اصعب وقت ممكن يعدي على اي طالب هي الفترة دي، فترة الثانوية العامة، وخصوصا فترة المراجعات وفترة ما قبل الامتحان، لان الفترة دي بيكون فيها الضغط العصبي شديد جدا، وفي نفس الوقت بتكون الطاقة قربت تخلص عند كل طالب لأنه بدأ يزهق ويمل من الفترة الطويلة اللي قضاها في المذاكرة والمراجعات. غير كده رهبة الامتحانات اللي هو داخل عليها بتخليه يقلق ويتعب أكتر، وبالتالي الطاقة اللي عنده بتقل. فلو انت طالب في الثانوية العامة وبتتفرج على الفيديو ده، لازم تعرف ان احنا بندعمك في الفيديو ده وبنحاول نحفزك ونديك قوة ودافع علشان تقدر تكمل، وعشان تقدر ان انت تجيب درجات كبيرة تخش بيها الكلية اللي انت بتتمناها وتفرح نفسك وتفرح اهلك. طبعا لازم في البداية تعرف ان اول حاجة تعملها في الفترة دي ان انت تستعين بالله وتقرب من ربنا، لان ربنا هو اكتر واحد هيقدر يساعدك ان انت توصل لهدفك وتوصل لحلمك. وطبعا مش هقول ان انت لازم تتعب وتجتهد، لان مفيش حلم للانسان يقدر يحققه او يوصله الا عن طريق التعب والاجتهاد والجهد. غير كده مش هتقدر توصل للي انت عايزه اكيد. يبقى لازم ان انت تحاول ان انت تقرب من ربنا الفترة دي، وتحاول الفترة دي ان انت تدعي ربنا كتير ان هو يسهل لك امورك وان هو يقويك، لان انت طبعا في فترة صعبة وكلنا عارفين الموضوع ده، وجربنا التعب والجهد وجربنا الفترة الحالية اللي طبعا الطاقة فيها تقريبا بتخلص وبتنتهي ويبدأ الواحد يزهق ويمل. فما فيش حد هيقف جنبه ولا يقدر يعينه غير ربنا، فلازم تستعيد بربنا في الفترة دي وتقرب من ربنا، تأدي الفروض اللي عليك، وعليك دايما بالدعاء والاستغفار، لأن دول أهم حاجة، ودول هيقدروا يثبتوك ويخلوك عندك قوة وإيمان بالله إن هو هيقدر يكرمك وهيقدر يخليك أفضل ويوصلك للحلم اللي أنت بتتمناه. بعد كده لازم في الفترة دي تحاول تشوف إيه هي المواد اللي أنت ضعيف فيها، وإيه الحاجات اللي أنت ممكن تلحقها بسرعة، بحيث إن أنت تجمع إيه هي نقط الضعف اللي عندك وتبدأ تعالجها بسرعة. يعني تشوف المواد اللي أنت بدأت فيها مراجعات بالفعل، إيه الحاجات اللي أنت قوي فيها فممكن تسيبها دلوقتي، وإيه الحاجات اللي أنت ضعيف فيها فممكن إن أنت تذاكرها حاليا، وممكن إن أنت تبدأ تشوف إزاي إن أنت توصل إن أنت تحفظها كويس وتراجعها كويس وتذاكرها كويس. ولو ممكن تستعين بأي مدرس أو إن أنت تستعين بأي طالب من زمايلك بحيث إن هو يشرح لك الحاجات دي ويراجع معاه، وفي نفس الوقت تبقى مراجعة ليه وليك. تالت حاجة وهي مهمة جدا هي إن أنت لازم تنظم وقتك في الفترة دي. لازم تعرف إن فعلا مقولة الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك هي مقولة حقيقية هتحس بيها جدا جدا في الفترة الحالية، وهتحس ان الوقت ده مهم جدا وسريع جدا جدا في الفترة الحالية. فلازم تستغل كل دقيقة وكل ثانية في ان انت تذاكر كويس وان انت تراجع كويس، وان انت ما تضيعش اي وقت زي ما قلنا على السوشيال ميديا، او تضيع وقت في اي حاجة تانية ممكن تشغلك، في حين ان انت لازم في الفترة الحالية تستغل كل لحظة وكل دقيقة، وما ينفعش تضيعهم في أي حاجة ملهاش أي لازمة، لأن غالبا بعد كده بعد ما تخلص الامتحانات أنت هيبقى قدامك وقت فاضي كتير جدا ممكن إن أنت تستغله في بقى اللعب وفي الهزار وفي السوشيال ميديا، فممكن ده يتعوض. إنما المذاكرة والمجموع اللي أنت هتجيبه وكليتك اللي أنت بتتمناها والحلم اللي أنت نفسك فيه ده مش هيتحقق بالهزار والتهريج وان انت تضيع وقتك، خصوصا في الفترة الحالية اللي المفروض ان انت بتستغل كل لحظة فيها وكل ثانية. كمان لازم تبدأ مذاكرتك عن طريق ان انت تشوف ايه هي المواد اللي صعبة عليك
ودي تخليها شوية في الآخر، والمواد السهلة تبدأ بيها وتحاول إن أنت تخلصها بسرعة، لأن المواد السهلة غالبا أنت ما بتنساهاش بسهولة، فلما تذاكرها في الأول خلاص هي كده كده مش تنسى، لأن المواد السهلة عموما هي كده كده خلاص ما بتتنسيش بسهولة، وبالتالي لو ذاكرتها في الأول أنت مش هتنساها بعدين. لكن المواد الصعبة لازم تذاكرها في الآخر، لأن المواد الصعبة دي المفروض إن هي بتتنسي بسرعة جدا وفيها حاجات صعبة، فلازم تفضل موجودة في الذاكرة عندك، وبالتالي تذاكرها في الآخر علشان تفضل فاكرها قبل الامتحانات على طول. أما الناس اللي هي بتفكر في موضوع تأجيل الامتحانات وهل الامتحانات هتتأجل ولا لأ، فياريت الناس دي تبدأ تفكر في إن المفروض إن هي تعمل اللي عليها الأول وتسيب موضوع التأجيل ده، لأن تفكيرك في موضوع تأجيل الامتحانات أو إن هي هتيجي في موعدها ده تفكير سابق لأوانه، وممكن تضيع وقت فيه وتبدأ تفكر وتضيع وقت طويل جدا في حاجة أنت في كل الحالات هتضيع وقتك، وفي نفس الوقت ممكن الامتحانات ما تتأجلش، وبالتالي لو ما تأجلتش فانت ضيعت وقتك في التفكير، جهدك كله راح على التفكير هل الامتحانات هتتأجل ولا لا، وبالتالي انت خسرت كل الوقت ده. فالافضل ان انت تذاكر وتعمل اللي عليك وتسيبها على ربنا، وفي النهاية ربنا مش هيضيع تعبك ابدا. وسواء الامتحانات اتأجلت او ما اتأجلتش فانت عملت اللي عليك وجاهز لأداء المهمة دي، لأن المهمة دي زي ما قلنا مهمة صعبة، لأن زي ما قلنا دي مسؤولية عليك، والمسؤولية دي لازم تخلص منها بأقل الخسائر وبأكتر مكاسب ممكنة. وطبعا المكاسب دي مش هتتحقق إلا لما أنت تستغل كل لحظة من وقتك في الفترة الحالية وما تفكرش في أي حاجة تانية. وبالتالي لو فكرت في موضوع إن الامتحانات هتتأجل أو مش هتتأجل، أنت ضيعت تفكيرك كله وتركيزك كله ووقتك كله في حاجة أنت مش ضامنها ولا أنت متأكد منها. ونصيحة مهمة جدا برضو لكل الطلاب، إن أنت المواد اللي هي الأدبية أو المواد اللي هي محتاجة حفظ كتير، المواد دي حاول إن أنت برضو تخليها قدام شوية لو هي صعبة، لأن المواد دي أغلب الحفظ اللي هو مش معتمد على الفهم بيتنسي بسرعة. أما المواد اللي هي بتعتمد على الفهم وأنت شايفها أسهل برضو وممكن إن أنت تستغلها، ويعني ممكن إن أنت تفكر فيها بسهولة وتذاكرها كويس، المواد دي ممكن تقدمها في الأول بحيث إن المواد دي أنت بعملية عقلية هتفضل فاكرها وفي نفس الوقت هي سهلة عليك. أما المواد الصعبة اللي هي ممكن يبقى فيها حفظ دي خليها للآخر بحيث إن أنت تحفظ وتدخل الامتحانات تقول اللي أنت حافظه، وبالتالي فأنت خلصت منها. مشكلة امتحانات الثانوية العامة دايما ما بتبقاش مشكلة في الأسئلة أو صعوبة الأسئلة أو إن الأسئلة دي سهلة، بقدر ما إن مشكلة الثانوية العامة هي حفاظك على هدوءك على قد ما تقدر وتركيزك، لأن دايما الحاجة الصعبة حتى لو هي صعبة عليك أنت بتركيزك وبهدوءك ممكن توصل لحل. لكن لو أنت مذاكر كويس جدا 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 وفي نفس الوقت تركيزك ضايع وهدوءك ضايع، حتى لو أنت مذاكر كويس ودخلت الامتحان مش هتقدر ان انت تحل كويس لان انت تركيزك ضايع. فاهم حاجة مش موضوع السهولة او الصعوبة، اهم حاجة دلوقتي ان يبقى عندك تركيز قوي. مهم جدا يا شباب ان في الامتحان تبقى هادي على قد ما تقدر وما تتوترش، لان التوتر هيخليك مش عارف تركز ومش عارف تحل. وبرضو كلام لاولياء الامور ان حاولوا في الفترة دي نخلي الجو هادي، والجو على قد ما نقدر مفهوش توتر ولا قلق، لان ده بيأثر جدا على الطالب وبيأثر جدا على مذاكرته وتركيزه. وطبعا تركيز الطالب بيتوقف على هدوء البيت ونسبة قلق الأب والأم. لو الأب والأم نسبة قلقهم كبيرة جدا ده بيحس بيه الابن أو الطالب، وفي نفس الوقت بيبدأ تركيزه يروح بسبب القلق والتوتر وما بيقدرش إن هو يحصل مواد كتيرة أو معلومات كتيرة بسبب القلق والتوتر ده. لكن في حالة إن إحنا بقينا مطمنين أو بقينا على الأقل بنوضح له إن إحنا هاديين،
في اللحظة دي وفي الوقت ده هيبدأ يذاكر كويس وهيكون عنده تركيز. صحيح هو هيبقى متوتر وقلقان، لكن رغم كده هيكون عنده دافعية للمذاكرة وهيكون عنده نسبة كبيرة من التركيز بسبب الهدوء اللي موجود في البيت.